مساء الخير عليكم ناس اليوتيوب. اليوم راني بحال شويه، رانا نهار الحد، donc حنايا رانا في ال sud تاع l'Angleterre. حنا en face كاين la Manche، English Channel كيما عيطوا لها هنايا، في فرنسا يعيطوا لها la Manche، لخاطر كنت تكمل كيما هكا على واحد 100 120 كيلومتر منا كاين ال département تاع la Manche في فرنسا، العاصمه تاعها شيربور. بصح حنايا رانا في l'Angleterre، donc parce que حنايا رانا في l'Angleterre يسمى English Channel، donc le canal anglais ولا حاجه كيما هكا. donc ما غاديش نهضر لكم بزاف هاد الخطره، بغيت نقول لكم باللي ملاحظه شفتها هنايا، ما كاش بولسات، خاطر الخطره اللي فاتت من بحرت، la dernière fois اللي بحرت c'était في مستغانم العام اللي فات، et puis الدراري مساكين يعوموا، انا نقلع لهم في الساشيات، ساشيات partout. انا نقول لك تضرب في 1 mètre carré تصيب خمسه ولا سته تاع les شكاير، بوسات زرقين صفرين خضرين، كاع les couleurs. هنايا راني نشوف راحت باللي نصارى ما يقيسوش البورسات، enfin حنا عندنا الصح لا قيسو البورسات، c'est حاجه مليحه البورسات. هيا bon، juste quelques images كيما هكا وصاي.